اللهم إني أسألك بنور وجهك الكريم الذي لا يطفأ أن تختم لي بالصالحات. اللهم لك الحمد حمدا أبلغ به رضاك. اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة، ولك الحمد في السراء والضراء، ولك الحمد على كل حال.